صحة عيدكم، مرحبا بكم متابعينا جنة العروس. فيديو باهي وخفيف تاع ملح فشاوي، حاجة تاع 2024. نخلي لكم مع الفيديو تشوفوا الجمال، حاجة روعة، حاجة top. شوفوا الله يبارك، شوفوا من الفوق حتى لتحت. كان موديلات اللي تجيب لا دخان، كان اللي ما فيهاش لا دخان. ال prix نخليه لكم باش تبعتونا رايكم، نقول لكم les prix. كتبونا تعليق، قولوا لنا واش من ال couleur اللي عجبكم. كاينين العروسة قلشي عمرك، اذا حابة تزيدي لها هكذا سخاف الكريستال فيه les couleurs بزاف، واذا حابة تزيدي لها ثاني الجبين فيهم des couleurs. même الجبين عندنا فيه les modèles ثانية، كاين اللي يجي هكذا باللويز. مرحبا بكم، ما تنسوناش ديروا لنا تعليق، ديروا لنا j'adore ومتابعة بربي.